السلام عليكم. مرحبا بكم. Ça fait longtemps ما عملناش une conférence. Ça a été depuis 2 mois au minimum, à cause d'un déplacement urgent لهبط لتونس pour profiter un peu de vacances. فرحان اليوم اللي نعاودوا معكم هذوما لي بتيت كونفيرونس دانفورماسيون باش نحاولوا نتبعوا لي زاكتواليتي اللي موجوده في en ce qui concerne l'immigration soit الكيبيك soit الكندا de façon générale. ونحاولوا ديما نكونوا مواكبين التطورات الجديدة. ثماش تغيير متاع قانون، ثماشي حاجة جديدة في ميدان الهجرة اللي متغير ومتبدل وكاركتيريزي بالستريس وبالاتونت الكبيرة. اما سا نومبيش اللي العباد الكل لازم يتعداو مع التونيل هذايا، وفان كونت الناس الكل توصل، وقدرة ربي العباد الكل توصل للمبتغى متاعها. جوست ان بتي تيست معناها الصون والاوديو قاعدين يوصلكم مليح. حطوا لي اوكي ولا جيمات باش نجمو نكملو. حاولوا تاجيو صحابكم خاطر سي سيونس دو كيستيون ليبر، معناها اون فو بلوس دو موند بور افوار بلوس دانتيراكسيون ما بيناتنا. هكاك السؤالات ما يقعدوش نعاودوا فيهم ونقعدوا نجاوبوا فيهم دو تيل سورت اللي يبداو حاضرين هذوك اللي يشوفوا لي ريبونس. سي بون 7 sur 7. شولاي بونجور، صباح الخير تو الموند. صباح الخير في مونريال توا العشرة نتاع الصباح. صافي هما 3 توا اللي في تونس. آه، ديم- اليوم اكسبسيونيلمون باش نعملوها العشرة خاطر جي ان انجاجمون لابخي نورمالمون نرجعو في الأوقات العادية، معناها اللي هو 14 معناها اور مونريال اللي تجي 7 متاع العشية بوقت تونس توا في لوغار ديتي. و طن نعملوكم كومونيكاسيون نوتيفيكاسيون على لي بروشين دات لي بروشين سوجي ا تريتي و ابوردي. نستنى منكم. اوكي. اليوم معناها جي ديبوزي هيير معناها ان كيستيونير، جي ديبوزي ان سونداج معناها طلب فيكم لي سوجي اللي حبيتوا نتريتيوهم اليوم. جافي لا ماجوريتي اللي هما طلبوا دي كيستيون ليبر معناها بور ريبوندر، ونتصور شنو هما جونغ دي كيستيون اليوم يسألوا عليهم، اللي هما لي برشا معناها بالاتونت هذيا بصمت القبور توا اللي عملته المينيستير دي ميغراسيون خاصة نتاع الكيبيك، اللي ما ثماش سوا لي سي اس كيو مازالوا ما عطاوش ني لي ميزاجور ني لي زامبيكيست اللي صبوا في 2016. على هذاك العباد الكل توا على اعصاب تحسهم وصيفوا فيه معناها وقت اللهو فات، معناها العباد الكل توا باش ترجع تفوكاليز سور لور بروجي اللي اون مارش، اللي il suit معناها ان شومان ريغوليي اللي العباد الكل تتعدى بيه، اللي هو لاتونت نتاع التريتمون. قاعدين ينقصوا هما في لي ديلي، سا نومبيش لي ديلي مازالوا طوال شويه معناها. نتوقعوا من هنا ديبي نتاع سبتمبر معناها تجرى سوا لا ديكلاراسيون معناها الدات نتاع السوميسيون وقتاش يفكسيوها. à ce moment-là يعطيونا 30 jours pour préparer pour 30 jours avant la date de la soumission. سوا باش يبداو بالنسبه لي زامبيكيست اللي عطاو في 2016 اللي صابوا في 2016 في المون بروجي كيبيك، هذوك باش تجيهم لي ليست دي دوكيومون اللي ديجا بداو. certains bureaux يبعثوا فيهم كوما لي بيرو de l'Europe نتاع الامريك لاتين بداو يبعثوا لي كانديدا qui ont déposé leur demande via معناها مون بروجي كيبيك. الاخرين توا البي مغرب اللي هما مازالوا خاطر مازال عندهم في الانفونتير ابروكسيماتيفمون في 3000 دوسي. نتصور ils ont deux alternatives soit ils allouent معناها quelques ressources quelques agents اللي يبداو يبعثوا في لي دوموند نتاع الدوكيومون personnalisé للامبيكست، ou soit يحبوا يكملوا l'inventaire une fois pour toutes comme ça ils commencent le traitement ويكملوا فرد وقت. هنا لي دو alternatives ينجموا يجرى. هذايا ما نجموش نحددوه احنا، هذايا يكون كان في وزارة الهجرة وهم اللي يحددوا كيفاش باش يخدموا لي دوسي. أه... اوكي نبداو. اوكي كيما قلت لكم سامحوني نرجع شويه. البارح قلت لكم في sondage معناها الماجوريتي طلبوا دي كيستيون ليبر، مي à 80% زاد من لي ريبونس طالبين لي بيرسبكتيف دي ميتي دون لو مارشي كيبيكوا. اليوم اكسبسيونيلمون باش جو في تريتي لي دو انصامبل، معناها جو في ريبوندر aux كيستيون اللي نجم نجاوب عليهم ونعطيكم لا ميثود كومون معناها كونيتر لي بيرسبكتيف كومون كونيتر
le potentiel نتاع البروفيسيون نتاعك une fois arrivé ici à Québec ou n'importe où au Canada. نعطيكم الميثود شنو هما les sites اللي تنجموا تعملوا عليهم pour soit pour faire l'analyse du marché على اساس وتنجم انت tu investis un peu de formation de recyclage في الفورماسيون اللي عندك والاكسبيريونس اللي ديجا اكي في بلادك تطورها ولا تعمل لها ان ميز نيفو وتكمل بها سواء تعمل غي اورينتاسيون دو كارير جمله واحده هذه بوسيبل اي ابريسيابل معناها بيرسونيلمون موا جي موديفي معناها عملت ان شونجمون دو كارير راديكال من لوتيلري كونت ديريكتور دوتيل بدلت جمله ان كونسلتون ان ايميغراسيون معناها c'est une autre aventure, c'est un autre objectif professionnel, c'est un enrichissement, c'est un estime de soi. معناها هنا هذه الحاجة الباهية اللي ما نلقاوهاش في بلادنا اللي تلقى ديفيكولتي باش تبدل الكارير نتاعك هنا نو tu peux changer de ton carrière معناها ولا ta carrière من 2 3 fois durant ta vie معناها tu peux vivre هذه حاجة سهلة برشا تنجمها. Ça n'empêche انتم il faut bien étudier il faut cerner vos besoins معناها تشوفوا شنو حاجتكم شنو هو الموتيفاسيون نتاعكم شنو هو تحبوا بالك شي عندكم ان كارير اللي حلمتوا بيه وما نجمتوش تعملوه في بلادكم سي لو مومون جامي اون فوا وصلتوا لكيبيك ولا كندا تو تي بوسيبل معناها بسهولة تامة والدولة تعاونكم فان كونت. باهي نبداو on va allouer une trentaine de minutes pour répondre aux questions. ومن بعد نحاول dans 15 minutes نوريكم كيفاش تشوفوا المارشي دومبلوا ولي بيرسبكتيف هذوما اللي تحبوا عليهم. اوكي سي محمد بن غنام عندك كيفاش نجم نقدم ملف كندا؟ ملف كندا عندها برشا برامج معناها نتاع هجرة. أول حاجة تنجم تعملها هي تعمل تشوازي ان بروغرام اللي نجم معناها مواتي للمواصفات ولا الكفاءة اللي عندك. الكفاءات نتاعك تعتمد أكثر حاجة على الدبلوم نتاعك وعلى الإكسبيريونس وعلى المستوى اللغوي اللي هو الفرنسي سوا لونجلي. هذوما كيفاش نبداو؟ سواء باش تعمل ان دوسي معناها توت سول تحضر ان دوسي وتقدمه لوزارة الهجرة الكندية. ثم طرق معناها توا اون ليني كلها اون ليني سواء للفيدرال سواء للكيبيك. تحضر ان دوسي نتاعك تستنى وقتاش هما يحلوا لا بيرميسيون بور سوميتر المطلب نتاعك وتقدم وترشح على اساس وهو الملف للدراسه. اما شنو اللي ننصحوا به اللي هو ثم دي كريتير ثم ان سكور فو كالكولي هذا موجودين لي غري اوتر البوست اونكري نتاعي اللي حاطيه في الاول في المير الاولاني غاديك تعطيك الميثود كامله كيفاش تعمل البروسيدور نتاعك وحدك. تنجم تقدها وحدك وتنجم توسع بالك وتقعد تتبع تقعد اجور تقعد تستنى معناها تتبع لي زاكتواليتي وتتبع القوانين تتبع الجروب سوسيو كل شيء. تنجم تخلط تقد الدوسي نتاعك وحدك ما تخسر فيه كان لي فري غوفرنمونتو اللي هما 779 للكيبيك وبعد زيدهم 1040 دولار للفيدرال. هذه اوبسيون. عندك اوبسيون ثانيه معناها تخلص ان افوكا ولا ان كونسلتون اكريديتي باش هو يحضر لك الدوسي كامل تولي معنيه كان تتبع النصائح نتاعو وتجيب له الاوراق اللي يطلبهم لك. اما هذا توجور الي بايون وابو تشوازير. به دي لا سوميسيون دو دوسي اي بور بيانتو. pour la soumission de dossier معناها حتى حد ما ينجم يجاوبكم عليهم كان وزيرة الهجرة كيبيكواز. ما عندكم n'importe quelle source sauf تدخلوا على مون بروجي كيبيك تشوفوا الدات غاديك كانت حاطط مع توا محطوطة اللي ultérieurement. attends نعملوا une petite vérification. نعملوا une petite vérification توا على l'écran. اوكي ندخلوا هنايا مون بروجي كيبيك. مون بروجي كيبيك مون بروجي كيبيك تدخل للسال داتونت. نورمالمون ما ثماش سال داتونت اما نورمالمون قبل الانترفاس هذه تجيك اون سال داتونت فيرتويال. هذولي انا برك هذولي داخل
تلقاو الدات. غنعاودو اون اوتر تونتاتيف. بروجي كيبيك. ما ثماش حتى واحد في الفيل داتونت، على هذاك تجيني ديريكتومون. نورمالمون تلقاوها اللوطا، معناها هنا تكتب لكم الدات اللي سوغا كومونيكي ultérieurement. اقعدوا تتبعوا السيت هذايا، ديما تخرج لكم النوتيفيكاسيون اللي هو مثلا وقتاش الدات. هنا تلقاها في لي نوفيل، تلقاها في لاين، سوفون تلقاوها في لي ريزو سوسيو يقولوا لكم عليها الكل. هذايا بالنسبة للمون بروجي كيبيك. Ben, dans le cas où un cachet n'est pas bien visible sur la copie conforme, est-ce que le fait que le traducteur l'ait traduit ou bien le document va être rejeté? De préférence de refaire le cachet. ما تدخلوش في الغلطة هذيا، خاطر فريمون لي اجون قاعدين ياخذوا في البوفوار ديسكريسيونير نتاعهم هذيا بطريقة نقولوا اغود. معناها اقل غلطه، اقل كاشي مش واضح يرجع لك روجي. معناها عادي، عادي جدا، معناها بقل دوسي تريتي خاطر هو ديبوردي. على هذاك توا حاول يبدا الكاشي واضح فيزيبل على الكوبي كونفورم. الكوبي في حد ذاتها تكون كوبي فوتوكوبيوس، تبدا جديده نظيفه. تبدا كل فلو كل شيء حاولوا تعاودوهم. تراديكتور هذيك لازمك الاوريجينال، ديما لازمك الاوريجينال مع الدوسي نتاعك. Bonsoir, je suis étudiante en Master 2, spécialité littérature française. Je veux poursuivre mes études au Canada, sachant. Ok, عندك الحق باش تعمل ماستر 2. ماستر 2 باش تعمل، تشوف معناها النصيحة اللي نجم نعطيها لك اللي هو تشوف ان كارير ولا اون سبيسياليتي اللي هي تمثل اون كونتينيتي للسبيسياليتي نتاعك. ما تعملش ديغراداسيون في النيفو نتاعك. مثلا انت عندك ماستر 2، مثلا تيوبت بوغ ان اي سي ولا ان بي او بي ولا ان دي او بي في حاجة. معناها في اللحظة هذيك لاجون يفهم اللي انت الهدف نتاعك مش باش تطور في لي كومبيتونس نتاعك. Plutôt tu cherches une façon d'arriver au Canada pour y rester. هذه هي المشكلة اللي على معناها ماجوريتي دي كاد ريفو تجي عليها. معناها الكارير نتاعك لازم يكون كومباتيبل مع الشوا نتاع الدومين دو مع الشوا نتاعك اللي اخترته. على هذاك اختار، شوف يونيفرسيتي، اعمل كونتينيتي، اعمل ان كومبليمونتير اون ايتود في نفس النيفو، اما كومبليمونتير شوف ان ماستر اخرى ولا اون ميتريز. او موان هكاك تقنع لاجون اللي انت مكش تخدم في مخك معناها باش تجي لكندا ومن بعد تقعد. أه... اوكي. لا بوات دي جوست ان انستون بالله نشوف الفيل. Je sais pas pourquoi mais الفيل نتاع les commentaires قاعد يهرب عليا. به n'est pas visible même sur l'original. حاول كي تعمل كوبي قوي لها في الكونتراست. حاول كي تعمل كوبي نتاع البيع نتاعك تقوي لها في الكونتراست الفوتوكوبيوز دو تيل سورت تخرج ليزيبل، ولا عامل لها ان تريتمون ديماج معناها فوتوشوب هي كوبي باش تقوي لها في الكونتراست نتاع الكاشي باش يولي واضح. سامحوني قاعد يهرب عليا الفيل. الفيل جوست ان انستون سيل فو بلي، خلينا نشوف الفيل. سامحوني جوست باش نشوف الفيل نتاع لي كيستيون خاطر قاعد يهرب عليا على البيسي مانيش قاعد نخلط عليه.
Euh, en tant que live معناها les commentaires مش قاعد نجم نحط عليهم نحاول نجاوب directement. Comment je puisse continuer mes études de master au Canada, spécialité génie procédé. Combien d'argent? Pour continuer les études au master, il faut chercher une école ou l'université pour l'admission. Ok. Et après تعمل demande بتاع السي اكيو نتاع كان l'université في الكيبيك. كان مش في الكيبيك تتعدى ديريكتومون بتعمل بيرمي ديتود وتكلف لك عندك الفري دو سبسيستونس اوبليغاتوار 12000 يظل وشويه دولار وتزيد معاهم الفري دانسكريبسيون معناها قداش الفاكولتي باش تكلف لك هذوما مينيموم pour continuer les études. La soumission encore pour quand جاوبت عليه هذا السؤال قبيله قلت لك تبعوا المون بروجي كيبيك تعطيكم الدات ما زالت اما نورمالمون ديما يقول لكم عليها قبل 30 يوم. Euh, ok, je suis en deuxième année en doctorat en informatique. Quel type d'immigration me convient? Combien ça prend de temps? La procédure, le budget. Deuxième année doctorat, il faut avoir, tu vas déposer avec ton master. في الانفورماتيك c'est un domaine prioritaire للكيبيك. معناها ننصحوك باش تصب الكيبيك عندك بالنسبة للكيبيك باش تكلف لك 779 دولار وتزيدوا 1040 بالنسبة للفيدرال. وعندك لي فخي نتاع التيست دو فرونسي كانت تعمل ايفالواسيون كومباراتيف دو ديبلوم زاده وكان هذايا كان تحب وحدك كان باش معك كونسلتون il faut prévoir من 2000 وانت طالع pour un consultant en immigration. الكيبيك الدوري بالنسبه للدوري معناها انت كان باش تاخذ على 2018 2018 لي ديلي نتاعها مازالوا ما همش ما عطاوش كيفاش comment ils vont calculer معناها comment ils vont traiter les dossiers mais selon les déclarations نتاع المينيستر اللي هما قالوا معناها ils vont traiter d'une façon accélérée يحبوا يوصلوا للنورم نتاع الاكسبريس اللي هي 6 à 12 mois pour le traitement هما توا عندهم في 6 mois de traitement في l'entrée express fédérale يحبوا يوصلوا للوبجيكتيف هذاك وسي فيزابل معناها selon الميثود الجديدة هذه انديكي في اللوا 77 سي فيزابل ينجموا يخلطوا جوست يكملوا الانفونتير نتاع لي دوسيي اللي عندهم اللي ابروكسيماتيفمون في 16000 وزيدهم 10000 نتاع المون بروجي كيبيك اللي تصبوا في 2016 و 5000 بريفيو نتاع 2017 يكملوهم ويدخلوا في السيستم الجديد اللي هو حسب الديكلاراسيون دانتيغي والني معناها والاحسن معناها الدوسي الاحسن هو اللي باش يعيطوا. Ok, Sana, j'ai une expérience de 9 ans en tant que technicienne microbiologie dans une industrie pharmaceutique. Quelle procédure à suivre pour aller au Canada et travailler? عندك plusieurs mais الزوز المهمين هو سواء الفيدرال سواء الكيبيك travailleur qualifié. عندك بالنسبة للكيبيك لازمك تجيب un score de 50 points سواء كانك célibataire ولا 59 points selon une grille de calcul تنجم تشوف البوست انكري الفوق في المير نتاع الباج تفصلك البروسيدور الكل ولا تعمل افير افيك ان كونسلتون ياخذ عليك الدوسي وانت تجيب له كان الوراق وتخلصوا سواء باش تمشي للفيدرال الفيدرال تورا اوبليجي دان ديو معناها ايفالواسيون دو ديبلوم نتاعك ولازمك تجيب ان نيفو 7 في الفرنسي ولا في الانجلي تعدي التاف ولا اليالتاس وفي الفرنس ولا في دوزيام لونغ لازمك تجيب النيفو 5 لازمك الاكسبيريونس انت عندك 9 سنين معناها سي بون تتقبل فيه اما هنا لازمك تو دوا بريفوار ان فون ان بروف دو فون اللي تبدا من 12400 دولار اللي هو الاس اف ار سور 2 معناها سوي دو فيبل ريفوني سور 2 اللي هو اللي انت تنجم تتكفل بروحك 6 اشهر في كندا هذه في البارتي فيدرال بالنسبة لكيبيك تجيب ابروكسيماتيفمون في 3040 سيليباتير وانت طالع هذه السنة الريحي منصور اوكي j'attends vos questions. اوكي en attendant تحضروا لي كيستيون نتاعكم الاخرين كل شيء نرجع لكم الموضوع نتاع البيرسبكتيف دو لومبلوا في الكيبيك ولا في كندا وهنا باش نوريكم كومون يفير.
اوكي. هنايا لي دو سيت نتاعكم لي دو برينسيبال سيت اللي هما معترف بهم وتنجموا تتبعوا فيهم. هو الأولاني اللي هو الجيشي دومبلوا نتاع الكندا. تدخلوا له هنايا تعملوا جيشي دومبلوا، ما نرجعوا نسكروا هدايا ندخلوا له. عندك الجيشي دومبلوا بوان جي سي بوان ليس بوان جي سي بوان سي ا. هذا الجيشي لوفيسيال نتاع الجوفرنمون، معها وزارة العمل مينيستير دومبلوا. هذه هي البورتاي باش تثبتوا فيه، سواء باش تلقاو خدمة، سواء انتم اون طون كومبلويور باش تنجموا تركروتيو دي نوفو امبلويي، ولا باش تشوفوا الكارير نتاعكم. باغ اكزومبل هنايا باش نشوفوا احنا لانفورماسيون سور لو مارشي ترافاي، كل واحد الدومين نتاعو يشوف لي بيرسبكتيف نتاعو. هنايا ديتاي باغ بروفيسيون، ناخذوا باغ اكزومبل نشوفوا اون فا شيرشي معناها باغ بروفيسيون، نقولوا باغ اكزومبل ان كونتابل. اوكي، اللي هو في السي ام بي النومرو تاعو 11111. اوكي، نشوفوا احنا باغ اكزومبل في نعملوا ريشيرش، مثلا ريشيرش نقولوا احنا في مونريال جي 517. اوكي، نشوفوا في مونريال الكونتابل هنايا سيكسيون هاكا ديجا لا H1 qui est inclus dans la région Montréal-Québec. الكونتابل هنا في السيليكسيون دو تيتر امبلوا تم 680 بوست. اوكي، نشوفوا الرابور نتاعو، نلقاو الدياغنوستيك كامل على السي كونتابل. اول حاجه تم 77 اوفر تو محطوطين بالنسبه للكونتابل. السالير نتاعو 31.25 اللي هي لا موين، معناها الكونتابل هنا يخلص اون موين. ندخلوا نثبتوه زاد السالير نتاعو. الموين اللي هي الميديان 31.25. اقل سوم تلقاه في 19.23 الساعه، وثم شكون يوصل ياخذ 57.69 دولار في الساعة. البيرسبكتيف نتاعو فيه 3 زيتوال، معناها elles sont bonnes في الريجيون دو مونريال. اوكي، ومن بعد تلقاو ان اناليز كومبليت معناها للبيرسبكتيف نتاعو. مثلا في الريجيون دو مونريال قلنا تنجم تحط اي بلاصة اخرى يعطيك بالضبط شنو فيها. او عاملين دي استيماسيون بور لا بيريود 2016-2018 seront bonnes pour le vérificateur comptable. معناها الكونتابيليتي مطلوبة برشا، ويعطيوك لي نوفوتي معناها دي ديتاي تري بريسيوز. معناها بالنسبه لواحد جاي جديد ويحب يشوف البيرسبكتيف نتاع لومبلوا نتاعو. يعطيك زاده كان تحب تبدل الفورماسيون نتاعك انت اون طونك معناها كونتابل، تحب تقرا انت في الكونتابيليتي، تشوف سواء في الريجيون دو مونريال ولا في الكيبيك تلوج. تنجم تكلم الاوردر نتاعك، تنجم المينيستير دي ميغراسيون، ويعطيوك حتى معناها شنو هما لي زانستيتو اللي نجمو يبروبوزيو يعني. هذايا باغ اكزومبل كونتابل. نجيو نشوفو مثلا نشوفو باغ سالير نشوفو احنا الموين باغ اكزومبل نقولو 30 دولار. اوكي، الموين 30 دولار معناها نلقاو الخدم الكل اللي الموين نتاعهم في 30 دولار الساعة. اوكي، انفيرمي وشيف انفيرمير. نقولوا هنا يعطيوك لا موين دي سالير في كندا الكل. نشوفوا احنا في الكيبيك، وين في الكيبيك مثلا بالضبط معناها في هنا لومبلاسمون نقولوا احنا في مونريال ريجيون دو مونريال عندنا 27 الموين، المينيموم 27 دولار. الموين نتاعو 40 دولار معناها 38.46. معناها فيرم لي هنايا الموين نتاعو يخلص 38 دولار 46 بار. اون فور دو بيرسبكتيف نتاعو كبيره برشا، معناها اللي في الدومين دو سونتي يعمل ان انفيرمية هنايا، معناها خاطر ثم بيونري كبيره في السيكتور هذايا، ومعناها بوتونسيال كبير برشا. هذايا بالنسبه للبيرسبكتيف. نرجع شويه نجاوبوا شويه على السؤالات نتاع
les autres questions. Ok. Partir, les délais est compté à partir de la date de soumission ou bien la date de début de traitement. délai الديلي نتاع شنو هو الديلي هذايا؟ الديلي نتاع شنو؟ الديلي دو تريتمون. بالطبيعة ملي يبدا التريتمون وقتها il faut attendre. Il n'y a pas de contrat de travail direct sans passer par le dossier d'immigration, sachant que j'ai une sœur qui a la nationalité canadienne. Les contrats de travail, ils sont possibles. Plusieurs, معناها كما نقولوش la majorité des autres programmes d'immigration, ils sont basés sur le contrat de travail. Ça n'empêche, sauf le contrat de travail, il y a une étude d'impact sur le marché du travail, il y a يعملها l'employeur. L'employeur لازم يبرهن اللي هو عمل tout le processus pour recruter un résident permanent ou voilà un citoyen canadien وما نجمش معناها après 4 mois de recherche ما لقاش الواحد اللي باش يلبي له على هذاك يستحق باش يجيب un ressortissant étranger sous forme d'un permis de travail temporaire هذاك اللي باش ينجم يبعث له الفيزا. صعيبة صعيبة سي ديليكات مي كانك في domaine spécifique وعندك spécialité معناها tu peux opter ta chance, il faut contacter les employeurs. Salut, s'il vous plaît, pour travailler, l'expérience sera obligatoire. Je suis une technicienne en imagerie médicale et radiothérapie. بالنسبة للتravilleur qualifié fédéral, tu dois avoir minimum 12 mois d'expérience pour pouvoir postuler في البروجرام هذايا. Sinon, تنجم تصب في الكيبيك. De préférence d'avoir au moins 6 mois. حتى les stages obligatoires في القراية متاعك هذوك يتقبلوا. لازم السكور متاعك توصل للسكور باش تتقبل ولا. C'est quoi le site؟ تم une publication ancrée في الباج نتاعي من الأول، ادخلوا لا تلقاو tous les détails sur les étapes et la procédure pour émigrer au Québec. Je suis médecin et posant le dossier par requérant principal. Le document médecin hors du Québec doit être signé par le requérant principal ou par moi. Épouse. انت زاد صح زاد عندك صح اللي انت tu es au courant اللي انت الخدمة نتاعك ريغلومونتي معناها. Il y a un formulaire, tu dois le signer. Moi, j'ai une maîtrise en comptabilité en Tunisie. J'ai pas travaillé dans ce domaine. J'ai travaillé dans le GRH. Quel est votre conseil pour me faire une formation dans mon domaine une fois installé au Canada, ou bien me reconvertir, sachant que je dois être accepté par l'ordre des comptables. كما قلت لك هنا تشوف les perspectives نتاع chaque spécialité وتشوف اللي تساعدك شنو هما الفورماسيون كومبليمونتير شنو هما لي اكزيجونس دي زوردر بروفيسيونيل كانهم تنجم تعملهم بدل معناها كمل كان ما تنجمش اما سا نوبيش راه الكونتابيليتي راه سيستيم كونتابل هنا سي ديفيرون على السيستيم كونتابل تونيزيان خاطر احنا السيستيم نتاعنا بازي على سيستيم اوروبيان هنا سيستيم نور امريكان معناها تو لي زوتي اللي مستانسه تخدم بهم كلهم باش يتبدلوا معناها تو لي راسيو تو لي نيميرو دو كونت تو لي روبريك نتاع الكونتابيليتي كلهم باش يتبدلوا اتيتر ديكزامبل هنا ثما 5 روبريك او لو دو 7 انا 7 في السيت في تونس نعرفوهم هنا ثما 5 سولمون معناها النيميرو دو كونت يتبدل والدنيا الكل تتبدل برانسيب كونتابل هو اما لي زوتي الكل لازمك تعمل فيهم ميز ا نيفو ingénieur chimiste avec un an d'expérience اي تنجم تقدم في لي دو بروغرام في البروغرام travailleur qualifié فيدرال عندك العام هذاك لازمك النيفو 7 اللي هو C1 في الفرنسي ولا في الانجلي ونيفو 5 في الدوزيام لونغ وتعمل une évaluation de diplôme اما تحضر فلوس اللي هما 12400 بلوكي 12400 دولار بلوكي في البنك خاطر بروف دو فون اوبليغاتوار الكيبيك تنجم تصب تعمل كالكول دو سكور معناها عندك ان بون بروفيل بور ديبوزي الكيبيك mai 2014 j'ai fait demande de visa touristique bon si refusé le problème j'ai fait fausse déclaration la question pour combien de temps les renseignements parce que je veux faire des marches pour le Canada هما نورمالمون يكلاسيو كل 6 اشهر مي كي تبدا عندك اون نوت بور فوز ديكلاراسيون تدخل في القانون 41 تو ريسك معناها 5 سنين انترديكسيون تيريتوار سافوار كيفاش نتابعوا لك شنو هي الديسيزيون اللي خداوها لك اما 5 سنين هذيك ما يخليوكش تقدم في حتى شيء شكون عنده سؤال اخر
نرجع في هاو به نقوي في الصوت متاعنا شوية نحسنو فيه. سي بون. شكون عنده شنو هو قداش يشد وقت؟ تيست بريليمينير متاع شنو هو معناها؟ تيست بريليمينير جي با كومبري فهمتش. تيست بريليمينير بور سي اس كيو. ما فهمتش شنو هو تيست بريليمينير بور سي اس كيو. تقصد معناها في التريتمون بور افوار لو سي اس كيو. اسافوار تو انت فانا بروسيدور خاطر توا احنا في مفترق طرق ثم بروسيدور وفات وباش تبدا بروسيدور اخرى. كان على القديمه رانا نستناو مازلنا توا صافي ديجا ثم عباد صابه من 2016 تو مازالوا ما جاتهمش لي دوكيومون. بالنسبه للسيستم الجديد مازالوا ما حدوا فيه شيء خاطر باش يبدا من 2018. هذا ماشي الدوغي الفو استيمي معناها توا بالنسبه للقدوم في 24 موا pour avoir le CSQ déjà عندهم عام هما يستناو معناها il faut prévoir 12 mois pour avoir le traitement de documents وكل شيء باش تجيهم السي اس كيو. بالنسبة للجدد مازلنا ما عندناش لي كالكول. J'ai un bac en comptabilité, est-ce que le relevé de bac suffit ou bien il faut des 3 années bac? Le relevé de bac. Tout l'évaluation تبدا من الباك وانت طالع الليسي لا. On attente CSQ format papier. ثم 3000 دوسي بالنسبة للمغربان مازالوا يخدموا فيهم. عندك بيهم معناها ما عادش يتوالوا برشا. Une année comme enseignant dans une fac privée avec contrat de 10 heures par semaine est-il considéré comme une année d'expérience pour eux? بالنسبة لازمك الموين 30 heures par semaine. لازمك une moyenne de 30 heures par semaine pour calculer une année de travail. معناها 10 سوايع في الجمعة معناها كل 3 جمعات معناها سورتو معناها كل 3 جمعات معناها الدوغي اللي خدمت تقسمها على 3. دونك اون اني نو اون اني معناها كي تقسمها على 3 معناها 4 شهور عندك خدمة تسمى طون بلا. Mon accusé de réception 2014. لا ça va pas tarder ما عادش عندك بيه. Le travail en industrie est-il bien au Canada ingénieur de production. كيما قلت لك ارجع شوية توا كنت بنوري في الميثود. بالنسبة للامبلوا ادخلوا للامبلوا للسيت دومبلوا اللي وريته لكم قبيلة. هذايا الجيشي دومبلوا كندا تشوف البيرسبكتيف الكل نتاع الفورماسيون نتاعك نتاع الخدمة نتاعك. يعطيك الديتاي والبري وين تخلص اكثر فاني ريجيون تخلص اكثر تنجم انت تسيب لي وين تحب تخدم على خاطر اغلى ولا سولون فو بريفيرونس معناها. ميرسي. S'il te plaît, et pour une personne qui a une licence en protection de l'environnement mais sans expérience, est-ce qu'il y a il y a une chance pour l'immigration? Tout le monde, ils ont de la chance. Il faut avoir le score minimum. Le score, il تحسب sur plusieurs critères. ما بيناتهم الدبلوم العمر ثم النيفو لينغويستيك التاي دو ميناج اللي عندك هذوما الكل يتحسبوا. الفو ديباسي لي سوي داكسبتاسيون اللي هما 50 بالنسبه للسيليباتير و59. معناها الدبلوم ما عندكش اكسبيريونس معناها عندك زيرو في الكريتير اكسبيريونس نومبيش تنجم تقوي في حاجات اخرى وتتقبل. والاكسبيريونس ما عندكش ستاجات كان عندك ستاجات اوبليغاتوار يتقبلوا كان عندك السي في بي يتقبلوا زاد اون طونك اكسبيريونس. كون لي زامبيكيست هذا جاوبت عليه من الاول قلت لكم الليست بيرسوناليزي مازالوا ما بعثوهمش لي مغربان بعثوا لي زوتر بيي. اللي مغربان مازال ثم ان انفونتير شويه في لي دوسي فيزيك اون بابي يكملوهم نورمالمون ويبعثوهم ولا ينجموا يبداو يبعثوا فيهم قبل ما يكملوا معناها هذا كله يرجع لوزاره الهجره هي اللي تقرر حسب الخدامه اللي عندها لي ريسورس اللي حطتهم يخدموا في لي دوسي.
تنجم تقسمهم على 2 سوا تكمّل الكل وبعد تبدأ، هذه هي هذه décision interne عندهم هُم. Ça n'empêche اللي هُم بداو يبعثوهم لListe personnalisée لأوروب de l'Est وبعثوا لأمريك لاتين هذايا تسمى معناها un bon signe اللي هُم قاعدين يقدموا مش قاعدين راقدين معناها قاعدين يقدموا يتريتيو في الدوسيات يحبوا يكملوهم pour finir avec l'inventaire الكبير اللي كان عندهم. شكون عنده question أخرى؟ J'enseigne la langue française, j'ai une expérience de 10 ans à l'enseignement secondaire. Est-ce que j'ai la chance d'avoir une fonction? Merci infiniment. Tout le monde, ils ont la chance d'avoir une fonction, mais كل fonction ثم des critères اللي لازمك تلبي بيهم، ثم des ordres professionnels، ثم des normes de pratique، هذوما كلهم انت تعمل recherche فيهم. Une fois تعرف روحك اللي انت تنجم تلبيهم tu peux continuer تنجم تكمل في الدومين نتاعك وتنجم عندك البوسيبيليتي تبدل الكارير نتاعك مثلا انت اونسيني في اللونغ فرونسيز تبدل الكومونيكاسيون ولا في الفونت معناها تنجم توتي بوسيبل توتي بوسيبل كيما تنجم تكمل في الكارير نتاعك تدخل للورد بروفيسيونيل كان عندكم تشوف شنو هما طالبين تشوف شنو ناقصك تكملوا و سي فيزابل. Est-ce que le fait de recevoir la liste personnalisée veut dire qu'on a le nombre de points minimum normalement ouais. خاطر قلبوا المرة هذه باش يعملوا معناها يعملوا كالكول ومن بعد يبعثوا لك الليست. Est-ce que la femme pendant le parrainage doit avoir un bon niveau de langue et diplôme? Si elle n'est pas qualifiée, elle peut avoir. Est-ce que la femme pendant le parrainage doit avoir un bon niveau de langue et diplôme? Non. Le parrainage, c'est un autre critère. الباز هو الريكورون برانسيبال لو باران اللي هو قام باش يجيبها. C'est un ordre معناها regroupement familial مش معناها ils vont demander la question هذوما اما مش critère de sélection. J'ai des copies certifiées conformes. Est-ce qu'elles sont toujours valables pour 2017? Oui, copie conforme valable. S'il vous plaît, un bac plus 5, c'est l'équivalent de DEC. معناها وبلاد. Ça diffère انت والبلدان. قل لي معناها وبلاد. بارك الله فيك. ان باك بلس 5 معناها شنو عندك خديت دبلوم معناها انجينيور ماستر حاجه هكاك ماتريز وفناه بلاد اما نورمالمون معناها مينيموم عندك ان بكالوريا كيبيكوا معناها ديك لا الديك هو تكنيسيان سوبيريور عادي معناها 2 ans ولا 3 ans après le bac. Non تاخذ فيه ان بكالوريا l'Algérie un baccalauréat تاخذ فيه. On n'a pas pu faire copie conforme en Algérie. علاش ما نجمش ترجع للانستيتيو نتاعك تعمل كوبي كونفورم على الدبلوم واحسن خير ما بتمشي للولايه ولا حتى الولايه ما عادش يقبلوا كل شيء تمشي للانستيتيو نتاعك تعمل كوبي كونفورم ويتبعوا لك عليه اللي هو كوبي. Les copies en couleur sont-elles valables? Merci d'avance. Amène une photocopie ordinaire de préférence. Amène une photocopie pour ne pas mener l'agent للغلط يقول لك original ولا حاجة. عمل une copie avec le cachet نتاع copie conforme. Bac plus 3. Je suis médecin résident en Algérie. C'est quoi l'appellation sur mon projet Québec? Autre le classement تاع l'emploi اللي في mon projet Québec حط médecin تعطيك لحظة برك.
باش نوريك. بالنسبة للميدسان عندك تجي هنا تختار انت قلت لي médecin, c'est quoi l'appellation انت والسبيسياليتي نتاعك. عندك ميدسان، عندك سي ام بي نتاع 3112، تلوج الاسم هذا الكل ويعطيك السي ام بي نتاعو هاكا الاسم بالضبط والنيميرو نتاعو اللي باش تحطو في السي ام بي نتاع مون بروجي كيبيك. اي بور لاركتيكتور كيما وريتك توا تدخل تحط لاركتيكتور تلوج تشوف السي ام بي نتاعو معناها نيميرو في الكلاسيفيكاسيون ناسيونال دو بروفيسيون. تو الموند يفون كوم سا، معناها لازمك تشوف هكاك النومر باش تنجم تحطو في مون بروجي كيبيك. Assurer si le conjoint en fonction libérale propre. Comment justifier? Est-ce que le conjoint doit être assuré? Non, بالنسبة في المون بروجي كيبيك ما ثماش، ما يطلبوش البروف دو ليكسبيريونس دو الكونجوان، ما يطلبوهاش جملة خاطر إني با كونتيفيابل. ياخذ الريكورون برانسيبال هذاك اللي دوا بروفي معناها الاكسبيريونس بتاعو ديكلاري سوا ليبرال سوا اون طون كومبلويي. الكونجوان ما يطلبوش عليه. C'est quoi l'histoire de l'inventaire de dossier version papier avant 2015? Pourquoi les trois étapes de traitement préliminaire et de sélection? Merci. Ça, c'est une procédure هما حاطينها، هذه الهجرة هما يترتيو الدوسي هكا، سي لور بروبر بروسيدور، ما نجم حتى حد يبدلها. C'est eux qui imposent leur méthode de fonctionnement. C'est quoi l'histoire؟ تم الانفونتير يكملوا فيه، تو بالنسبة للمغربان في 3000 دوسي مازالوا يكملوهم، ثم اللي يبداو قبل 2015 هذوما يبداو ثم فيهم كيلك بروبليم مازالوا يلوجوا فيه. هاتف بالغربية باك بلس 3 إلكترونيك. بالنسبة للإلكترونيك جوست إلكترونيك باك بلس 3 معناها ليسونس ولا تكنيسيان سوبيريور؟ جوست on tape tout électronique. électronique. وي ليسونس الكترونيك ولا ثم اسم اكزاكت ابريوري معناها ينجم يعطيك الدومين دو فورماسيون كاتيجوري بي في جيني الكتريك الكترونيك كومونيكاسيون باك الكترونيك باك بلس 3 اللي هو ليسونس تعطيك ان بكالوريا في كيبيك تعطيك 9 بوان. سا نومبيش كان الاسم مش كيف يفو فير اون ايفالواسيون كومباراتيف ديبلوم خاطر ينجم يبدلوا لك الدومين دو فورماسيون. Merci, j'ai 6 ans d'expérience dans mon domaine. Je sais, si je fais une mise en disponibilité, j'arrête. Ça va me poser un problème. J'ai pas compris. J'ai d'expérience. À vous de choisir. maintenant تنجم تقعد un instant تقول لهم un congé، تنجم تقدم الديميسيون امورك هذيك، تنجم تختار اللي تحب عليه. Dans la liste des documents personnalisés, ils m'ont demandé un papier. J'ai pas compris. Est-ce que l'immigration à partir de l'Italie est plus facile? Mon mari habite en Italie et a un diplôme depuis ailleurs. Une agence canadienne lui contacte, il te demande une avance de 400 euros. Cette agence ETS ننصحك اعمل كالكول دو سكور من الاول، معناها 400 اورو وكل شيء، اعمل برشا معناها، يقول لك برشا معناها سي با دون لي موين، الموين تو في 100 دولار معناها في ليفاليواسيون بريمير، معناها الموين معناها نتاع لي كونسلتون في 100 دولار برشا 400 اورو، معناها 100 دولار تجيكم ابروكسيماتيفمون في 80 اورو، معناها يعمل كالكول دو سكور باش يشوف روحه يتقبل ولا لا.
تماش ابارتيغ دو ليتالي، تم ان سوي داكسبتاسيون من الاول، لازمو يشوف. تنجم هذايا تنجم كونتاكتيني من بعد اون بريفي طون. جو في تريتي سو كا بيرسون معناها دو فاسون بيرسوناليزي. Ok. 52 points avec domaine non prioritaire. On attend test préliminaire. Est-ce que c'est bon? En tant que célibataire, oui. Merci, j'en prie. Le site, s'il vous plaît. Site chinois. S'il vous plaît, nous la liste demandée à temps propre, avis. S'il vous plaît, publiez-nous la liste demandée à ton propre avis. Monsieur, ça va prendre combien de temps? ثم اون بوبليكاسيون اونكري في اول الباج، اقراها تفهم فيها كل شيء، فيها لي ديغي، فيها لي دولي، فيها لي ليان الكل، وفيها لا ليست زاد. Les minimum d'argent qu'on doit apporter avec nous pour une famille de 4 personnes pour les 3 premiers mois. Les 3 premiers mois. Attends, نعطيك بالضبط. نعطيك بالضبط معناها اخر واحدة. Le minimum qu'on doit apporter avec nous, famille de 4 personnes pour les 3 mois. معناها deux adultes avec 2 enfants. 2 adultes avec 2 enfants, 5470. 5470 دولار. هذوما تصح عليهم الاول في دون ان كونترا، ومن بعد تجيبهم ينجموا فيريفيهم لك لاجون تاع لاجون سيكوريتي فرونتاليي، معناها الديوانه ينجم يثبتهم لك وينجم تتعدى ديريكت. Bon, je pense et merci pour l'attention, on prie. Ok, évaluation comparative de diplôme, on l'a fait avant de partir, de préférence. خاطر كي تعملها avant de partir باش تربح 3 حاجات. باش تربح الدومين دو فورماسيون والسكولاريتي تاع à 100%. التريتمون تاع الدوسي تاعك يكون اكسيليري خاطر لاجون باش ياخذ ديجا اون ديسيزيون اللي هي تاخذ الوقت، اكثر وقت هو في يشوفوا لك الدبلوم تاعك ديجا ماخذ الديسيزيون، التريتمون يكون اكسيليري، وتلقى روحك حاضر بوغ تروفي ان امبلوا ou une formation une fois que ça. De préférence تعملوها قبل. Je suis résident permanent et ma femme aussi. Ma femme couchée en Algérie. Est-ce qu'automatique l'enfant aura la résidence permanente? Oui, بالطبيعة. خي صب له ورقة قول لي هو résident permanent. BTS, informatique, industriel et automatique. Domaine de formation A, B, C. BTS 0. BTS, informatique, industriel, automatique et domaine de formation 0. Juste. لحظة بركة. هذه هي l'évaluation comparative نتاع البي تي اس نتاعك. بريفي تكنيسيان سوبيريور. الدبلوم نتاعك automatisme informatique industriel. يعطيك un domaine de formation électrotechnique technologie de l'électronique industrielle DEC. اللي ماهوش في الدومين دو فورماسيون معناها زيرو. فات اتونسيون هنا ثم بياج كبير هنا خاطر برشا عباد يغلطوا في الانفورماتيك يسخيبوها الكل تعطي A B و C، وهي ثم وحدات ما تعطيش. باهي c'est possible d'ajouter le mot même s'il n'est pas demandé. Oui. Merci beaucoup, monsieur. Une fois, on peut étudier autre chose que notre domaine. Oui. Et les études, ça prend combien de temps؟ من 40 يوم حتى تكشف 5 سنين. انت وجهدك وانت شنو تختار.
Ok, on est des résidents permanents. Après, on est parti en Algérie et ma femme a accouché là-bas. Comment faire pour qu'on inscrit l'enfant dans ma déclaration avec l'Ouzart الهجرة pour avoir la résidence. ارجع لي personnellement à des messages privés تنقول لك كيفاش بالضبط. Est-ce que Laure doit jeter notre conjoint après avoir CSQ? Ils vont réévaluer mon score par l'ancienne procédure plus récente. Côté grille de synthèse, oui, bien sûr. انت كي باش تزيدها باش تطلب سي اس كيو لمرتك باش يعاودوا يكالكلوا لكم السكور. مادامك ما وصلتش الريزيدون وكان عندك ريسك كمل البروسيدور ومن بعد عمل لها باريناج. كيف؟ Peut-on soumettre plusieurs diplômes pour l'évaluation comparative des diplômes؟ ماي وي تنجم تصبهم tous les diplômes من الباك وانت طالع الكل dans une seule demande. Avec les mêmes frais اللي هما 116 دولار canadiens. Qu'on est tiré de l'entrée express combien de temps avant la finalisation de la procédure؟ 6 أشهر. حسب لي موين الاخرانيين كلهم 6 أشهر معناها الموين ما يفوتوش. Avec BTS en réalisation sans bac, est-ce que je peux étudier au Québec؟ Oui تنجم تعمل évaluation الدبلوم تاعك تشوف النيفو وتكمل عليه. تنجم. Je veux dire, est-ce qu'ils vont réévaluer avec la nouvelle grille؟ Oui. Les grilles الكل معناها تجب ما قبلها معناها كل لوا تهبط تبدل اللي قبل الكل اللي مازال مش في التريتمون يرجع عليه. اوكي pour continuer معناها خاطر مازال له لي 7 minutes معاكم. أه نرجعوا للامبلوابيليتي. عندكم السيت الاخر اللي هو امبلوا كيبيك. هذايا بالنسبة للعباد اللي جاية لكيبيك. أه تلقاو فيه الدومين تشوفوا الميتيي مثلا هنا كونتابل تلقاو تو لي زانفورماسيون اللي en ce qui concerne الفورماسيون نتاعك تشوف لي زوفر مثلا ستاج ريمونيري تشوف معناها هذا اللي يحب يلوج على خدمة كي يجي لهنيا ولا كان يحب يتونتي سا شونس pour avoir معناها un contrat de travail معناها ينجم يدخل هذايا السيت هذايا امبلوا كيبيك يعمل اون سيسيون فيه تولي تجي لي زوفر دومبلوا وكل شيء. ودو بريفيرونس ملي ياخذ واحد السي اس كيو نتاعو يعمل انسكريبسيون فيه. يعمل انسكريبسيون في السيت هذاك باش يلقى لي نوفوتي ويبدا يتبع في المارشي دومبلوا باش كي يوصل هنايا يلقى روحو حاضر. شكون عنده سؤال آخر؟ Oui. Pensez-vous que les dossiers 2014 seront liquidés d'ici fin? Oui, bien sûr, mais c'est sûr. Comment on peut obtenir la nomination de province, s'il vous plaît, sans ou avec l'entrée express؟ كل بروفانس تدخل للسيت نتاع الهجرة نتاعها تشوف لي زيكزيجونس عندها دي بروغرام طالبتهم كل وحدة تشوف كان تلقى روحك أنت تريبون أو كريتير اللي طالبتهم تبعث لها اون معناها طلب اللي هي تعمل لك نوميناسيون دوموند دو نوميناسيون وهي تدرس لك الملف نتاعك تبعث لها الأوراق اللي حاجتهم بهم كان عجبتها تبعث لك الانفيتاسيون هذيك تزيدها في اللونتري اكسبريس. كان البروغرام نتاعها لي للونتري اكسبريس كان بروغرامها وحده تكمل معها البروسيدور تعطيك ديزينيسيون تكمل فيدرال وتقعد تستنى الديسيزيون تاع لاجون فيدرال. On peut avoir un contrat de travail avant d'arriver ou c'est impossible.
باش ما نقولوش impossible, c'est très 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 difficile. Sur l'étiquette qu'on doit inclure dans le dossier, on écrit notre adresse, par exemple l'adresse de correspondance, sachant que mon adresse de correspondance c'est pas la même que mon adresse de domicile. هون باش يبعثوا لك l'adresse de correspondance، معناها هذيك عمل اللي هي باش تكون هذيك الفيابل والصحيحة باش كي يجيك جواب يجيك في وسطها هي. تو بالمون بروجي كيبيك تو لي كوريسبوندونس يجيوك في البورتاي اون ليني، تلقاهم يجيك ميساج في البروفيل نتاعك. الله فيك. مازال 3 مينوت، شكون مازال عنده كيستيون ولا حاجة خلينا نحاولوا نجاوبوه. نورمالمون سي اس كيو، اما نورمال لا يعطيو كوبي، ثم دي كوبي باس خاطرك من بعد باش تحقق في السيتويانتي باش يعطيوك كوبي، اما باش يعطيوك نوتيفيكاسيون في المون بروجي كيبيك. Monsieur, tu es satisfait, tu ne regrettes pas avoir émigré. Personnellement, j'ai pas regretté. C'était difficile au début, mais alhamdoulilah, من بعد la persévérance والmotivation هذيك تخلي العباد الكل تنجح. ولي témoignages de succès أكثر برشا من اللي خسروا. L'année doit-il le demande de changement de statut d'un. Oui, يوصلوا ينجم يبدل statut. Est-ce que le niveau NCLC dans élimine le candidat même si son score est 400? Oui. لازمك 7 في première langue. في l'entrée express لازمك les 4 épreuves والكل donc 7. Les Tunisiens entre période d'attente combien? Quelle attente? Évaluation comparative du diplôme, c'est nécessaire. C'est pas obligatoire, mais fortement recommandé. Est-ce que après les études au cinéma, je peux rester au Québec? J'ai 51. Non. Il y en a لازم نشوفوا البروفيل كيفاش معناها شنو عملت انت ابخي لي زيتود او سينما. لازمك تقرا وتدخل في بروغرام اكسبيريونس كيبيكواز، معناها لازمك تقرا فورماسيون تفوت ال 1800 ساعة باش تنجم تعمل باش تنجم تقعد. بيريود بور émigrer. توا لي ديلي 12 موا بعد باش تاخد السي اس كيو نتاعك لازمك 12 موا من اللي يبداو لك التريتمون حسب السورس اوفيسيال نتاعهم. Est-ce que les comptables réussissent au Canada? Tout le monde réussit ici, tout le monde. اللي يحب يخدم على روحه ينجح، اما اللي يحب يرقد في بلاده ما يربحش وني ما يربحش زاد. tout le monde trouve des solutions معناها يلقاو، المهم يخدموا على رواحهم و ils ne lâchent pas. من الدبي تبدا صعيبة pour s'adapter pour avoir les repères، من بعد تتسهل. توا à titre d'exemple comptable $30 الساعة نتاعهم la moyenne. parmi les mieux rémunérés معناها ثما. هذا هو بالنسبة اليوم. إن شاء الله نعملوا des autres conférences, des autres séances de questions libres. تنشوفوا كل مرة شنو هو الثيم à traiter. إن شاء الله عجبتكم السيانس هذيا و je m'excuse pour l'absence. وربي يسهل لكم و soyez patient، خاصة الجماعة اللي حاطين مون بروجي كيبيك ولا يستناو في السي اس كيو توا خاطر بيريود استيفال، معناها خاطر معناها ثم لي كونجي دو كونستركسيون، معناها الماجوريتي نتاع العباد هنا ياخذوا لي كونجي انويل نتاعهم. هذا ينجم يمس معناها وزارة الهجرة ياخذوا دي كونجي، معناها لي زاجون يكونوا أقل، التريتمون يكون الريتم نتاعو أقل. ما عاد ما مازال. يعني بالنسبة للجماعة اللي يحضروا في الدوسيات نتاع 5000 بلاس 2017 يحاولوا لي تيست فرونسي لينغويستيك نتاعهم يحاولوا يعملوا ديزيفاليواسيون كومباراتيف دو ديبلوم بوغ اتر سور اللي سكورهم صحيح. يحاولوا يحضروا اوراقهم الكل ويثبتوا لي بروفيل نتاعهم بوغ اتر بخي للجور جي. بالنسبة للزامبيكيست اللي صابين
ça va pas tarder à avoir des réponses concernant les listes de documents. حاولوا حسب les listes de documents اللي عندهم préliminaire هذيك يحاولوا يحضروها الكل باش كي تجيهم الليسته اوفيسيال هذيك ما يلقاوش روحهم ناقصه حاجه ولا بتصيلهم يجريوا البون قال لي اي خاصه مش يعطيكم دي ديلي معناها بور ديبوزي لي بابيي. حاولوا يحضروا رواحهم كان عندهم دي بوان ناقصة يحاولوا كم يحضروهم. يدخلوا لي تيست نتاعهم كان عندهم دي تيست ناقصين. هذا هو واش نجم نقول لكم عليه، والله يوفق الجميع et bonne chance.